المظاهرات اليوم قرب البنك المركزي العراقي. طبعا هي مظاهرات سلمية مثل ما تشوفون، شباب واقفين، مجرد هتافات، الجيش العراقي موجود. هناك ورا الجيش العراقي البنك المركزي موجود.